السلام عليكم. اليوم الاخوان جبت لكم احسن partenaire الاخوان، كاينه في فاس، موديل 2004 الاخوان. الثمن ديالها كيقول صاحبها 4.5 مليون، ولكن الثمن ديالها ديال البيع اكيد غادي يكون تقريبا واحد 4 ديال المليون. الرقم ديالو الاخوان غادي نخليه لكم في الوصف، الاخوان تواصلوا معاه. هانتم الاخوان، هذه بالناس اللي كيعرفوها راه كاينه في النرجس. الاخوان اللي بغى هاد ال partenaire هذه، موديل زوين، انتم كيف ما كتشوفوا غادي تلقاو الرقم ديالها كاين في الوصف، وكذلك الاخوان الرقم طبعا ديال الصاحب ديالها. موديل انتم كتشوفوا اللون ديالها بيض نقيقيه، الروايد كتجيب الرويدات زوينين، الطابلو ديالها يعني مازال زوين، الكوسانات مازالين زوينين الاخوان. المهم نتوما غادي تمشيو غادي تدقوا معاها على النوامر. انتم كيف ما كتشوفوا الكراسة هما زوينين هانتم. المهم انا حاليا ما كنعيبش الطوموبيله هذه، ما كنعيبهاش، زوينه. الصالون ديالها، ال coffre ديالها كيبان زوين. هانتم يا اخواني كتجي 1072. نتوما اكيد غادي تشوفوا النويمرات ديالكم واش صحيحه ولا هو هذاك. ها انتم الاخوان الطوموبيل يعني كتبان بواحد الحالة اللي هي زوينة بزاف، مصبوغه طبعا. هانتم كيف ما كتشوفوا يعني قبل ركب ما تصير ما حتى شي حاجه، صراحة كتجي سيارة رائعة بزاف. واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش واحد الاشتراك و like و abonner.